السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم على قناتكم، قناة الربح من الإنترنت، في فيديو جديد إن شاء الله وبحول الله. كما عودتكم في الفيديو السابقين، رانا نشوفوا تحوسوا نتلاقاو ليطا سيفيل نتاع لي ميليتير، سورتو لي ميليتير اللي كانوا des anciens combattants. Ils sont décédés au cours des différents conflits اللي شاركوا فيهم avec الجيش الفرنسي. كنا حكينا في الخطرة السابقة على عطيتكم مديان وانتبهتوا فيه على لي ميليتير مور بوندون لا دوزيام غير مونديال. اليوم غادي نشوفوا لا مور pour la France de la guerre تاع لاندوشين، باسكو راهم دومونداوني بزاف وكل خطرة نقول لهم واه حتى جا اليوم وين غادي نوفي بالوعد نتاعي. دونك بدون اطاله اش غديروا، لو لين هذا كيما داري نخليه لكم سو لا ديسكريبسيون، في سو لا فيديو في لا ديسكريبسيون، تدخلوا كليكيو عليه تخرجوا في هاد لا باج. شاف فيها لو نون لو برينون لو جور لو موا لاني نتاع لا دات دو نيسونس، ديبارتمون دو نيسونس، لو بيي دو نيسونس. هنا تكتبهم تعمرهم وتكليكي على في تحت هادي ريشارج. كي تعاود تبغي تحوس على واحد اخر امي هنايا في انيسياليزي، ولا تبغي تزيد دي ريشارج بلوز ابروفوندي تكليكي على هادي افيشي بلوز دوبسيون دو ريشارج. بون انا كل مختلفات اللي بغي يبحث عنده كاع لي زيليمون واه يدير يعمرهم كاع، يعمر حتى هادي تاع افيشي بلوس دوبسيون دو ريشيرش. فهم بصح اللي ما عندهش زعما دو بريفيرونس هنا دي زوتر هنا افيشي بلوس دوبسيون دو ريشيرش. هذيك قريتها لكم الخطره اللي فاتت. هادي لو ميم فورميلار، بصح هاد لو فورميلار يديك لا باز تاع لي مور تاع اندوشين، ماشي تاع دوزيام غير مونديال. اختلفت ديال دوكا يديكم تاع الاندوشين. ها جاي نديركم تاع بروميير غير مونديال لي مور لي فيشي ديتا سيفيل نتاع الميليتير مور بوندون لي ديفيرونت كونفلي اللي شاركوا فيهم ولا ديفيرونت غير اللي شاركوا فيهم. واليوم اش هي هادي تاع لا باز دي مور pour la France, la base des morts pour la France de la guerre d'Indochine. ومشي غير عندهم اللي عندهم اوبسيون مور pour la France، كاع لي سولدا ديسيدي بوندون هاد لا غير تاع هاد لاندوشين. نورمالمون تلقاو لي فيشي تاعهم هنا. قلت لكم كليكيو على الرابط اللي نخليه لكم في لا ديسكريبسيون سو لا فيديو، تدخلوا هنا تعمروا لي كاز نون برينون. انا قلت لكم دي بريفيرونس اش ديروا غير هاك، روحوا غير هنا في لو نون، كتبوا غير الحرف الاول اللي يبدا به لو نون، وروحوا لو بيي دي نيسونس. زعما باغ اكزومبل عطيتكم ايكغيك، مثال تاع ايكغيك ياك، هنايا ديروا غير ايكغيك في لو نون باش يخرجوكم كاع باش ايفيتيو زعما اونكا هكا كاين غلطه في الاسم. ولا باغ اكزومبل هما مثلا زعما يخلف، هنا نقراوه يخلف، كاين اللي يكتبها بايكغيك، كاين اللي يكتبها باي، يخلف كاين اللي يكتبها بايكغيك. دونك في النطق هي وحده، في الكتابه هما ماشي وحده. صحيح. وتكتبوا لو بيي دو نيسونس باغ اكزومبل الجيري، هكا الجيري بيي دو نيسونس. صحيح. ايوا تكليكاو على هذيك لا ريشيرش. شاف كاع مالها هذا الموقع. بصح انا نقول لكم خوتي راني هادر لكم عليه، شوف باش ما تبرديوش بزاف الوقت، ولا تدخلوا من لو لين ديريكت. فهم تعيش روحك كاع. روح هنا كتب لو بروميي الحرف الاول تاع الاسم، روح هنايا لو بيي دو نيسونس. الا كان الجزائر الا كان تونس الا كان المغرب، الا كان
سنغال وذاك، خاطر كاين لي زافريكان تانيك لي بالمناسبة، حتى لي زافريكان ما يعيطوا يقولوا لي وصلنا لي فيشي تاع لي زاسوندون تاعنا. المهم الله يكثر الخير، قلت لك ها يكراك، وهنا تجي دو نيسونس ودير الجيري ولا تونيزي ولا ماروك، اي تو كليك على ريشيرش هنايا، كليك على هذه ريشيرش، تخرج لك اون ليست. هذيك لي ليست حوست تخرج في لاسوندون نتاعك فاهم، ولا ما لقيت لاسوندون نتاعك دير بورسويفي، بورسويفي لي ريشيرش نورمال، ما تقطعش الياس. هذه يا خوتي دونك هذه لا باز دو دوني تاع لي مور ولا لي ديسيدي بوغ لي مور بوغ لا فرانس في لاغار نتاع الهند الصينية الاندوشين. ها هي الليستا. انا مداك ما درتش داك ما درتش الاسم تاع بلد، ها هما يخرج لك هذاك الاسم، تجي هنا كليك على الديتاي، بقى تشوف لي تاسيفيل اللي هما دي ميليتير ناتوراليزي، تلقى كاتبين لهم هذيك لا مونسيون ادمي à la qualité de français par jugement. تقدر كاع تلقى شو هو قا النيميرو نتاع جوجمون نتاعه. اوكي خوتي، اش غادي نقول لكم؟ تهلاو في روحكم وتهلاو فيا، نتهلا فيكم، و ابونيو، جيم، لايك، بارطاج، فوتوا الميساج لخوتكم اللي شاف هذا الفيديو نفعته يفوت يوري المعلومة لخوه لا للاحتكار، وإن شاء الله نوفقكم إلى ما فيه الخير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى الملتقى إن شاء الله.